السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك سيدي؟ هلا حبيبي. سيدي، محتاج منك شغله صغيرة ولا. قول عمر. اريد اشتغل وين الامريكان. ايش تشتغل وين الامريكان؟ مترجم. انت مترجم؟ الحجارة اللي ما تعجبك تفشخك. ماشي، يعني انت عندك شهادة خبره، ممارسة مهنه، يعني ويا من مشتغل؟ سيدي، بس اقول لك شغله، انا الوحيد اللي تفاوض ويا القوات الامريكية من نزلوا للسماوه. انت فاوضت الامريكان؟ واكو غير يحكي انجليزي بالسماوه؟ ايش قلت لهم؟ اول ما نزلت الطيارة نزلوا مجموعة وياهم هذا القائد مالتهم، فقلت له stop stop، sit down for the God. okay، شنو يعني؟ ايش قلت له انت؟ ما افتهمت. يعني اوقف، استريح لله. انت قلت له استريح لله؟ هي اصلا ضيافة قبل عفو، واقف. لا لا، والنعم منك، كمل بعدين. بعدين شو ظل يدردم عليه يحكي؟ قال لا لا لا، انا كلش ما افتهمت. لا، مبين عليك خوش مترجم. لا، مو حسيت يغلط علي. وش قلت له؟ قلت له after my soul you are no money respect. شنو يعني هاي؟ يعني بعد روحي انت مو مال احترام. بعد روحي no money، يعني انت مال سويتها money؟ بعدين تجي بغير مكان المال؟ لا، كلش خوش مترجم، ايوه كمل، وبعدين ايش صار؟ بقى يغلط ويحكي وما اعرف شنو، انا كلش تنرفزت وضجت. قلت له after my soul your face free cake. هاي شنو معناها؟ يعني بعد روحي انت وجهك فاول. قلت له وجهك فاول؟ طبعا، قابل عوف يغلط علي؟ لا، حقك ما يصير. اي، وبعدين ايش صار؟ بقى يدردم علي، انا تنرفزت، قلت له after my soul you are bad odor. وشنو يعني هاي؟ يعني بعد روحي انت واحد خايس. قلت له خايس؟ طبعا. بس bread انا اعرفها خبز. خبز مو يعفن؟ اي. يخيس؟ يعني هو هيك تربطت. طبعا، لا. انت شلون؟ خوش مترجم، لا خوش مترجم. بس سيدي، بهالاثناء نزل واحد من الطيارة كلش محترم. حلو. فد واحد هيك هيبة وملابسه مرتبه، وهذا طلع الجنرال مالتهم. اي زين. هذا اجاني يحكي كلش بادب وباحترام، بصراحة انا استحيت. الحمد لله والشكر. قلت له after my soul I am bridge of nice people. لك هاي شنو النوب؟ يعني بعد روحي انا جسر للطيبين. قلت له بعد روحي انا جسر للطيبين. crown my head. شنو هاي النوب؟ تاج راسي. قلت له تاج راسي. what do you think، ايش عبالك؟ وهذاك هو الواحد تعاركت وياه، عافك وراح؟ واقفين انا والجنرال نسولف بادب، اجى صيح علي. اي. انا قلت له الجنرال من رخصتك؟ قلت له شوف لا jumping. شنو يعني؟ يعني لا تقمز. قلت له. طبعا. وبعدين؟ قلت له attention. شنو يعني؟ انتبه علي. اي. what feel. هاي شنو؟ يعني انت شو تحس؟ قلت له شو تحس؟ طبعا، قاعد اقول له شو تحس، قابل عوفه هيجي. بهالاثناء سيدي جت المجنده. مجندة؟ اي سيدي، المجنده. امريكية؟ طبعا امريكية. صاكه؟ hitting earth. هاي شنو يعني؟ اطق بالقاع. لا اله الا الله. انا ايش قلت لها المجنده؟ ايه. قلت لها tie the father of the clean. هاي شنو يعني؟ يعني قلت لها شد ابو النظيف. قلت للمجنده شد ابو النظيف. قلت لها شد ابو النظيف. هي ايش سوت؟ عافتني وراحت. إيه، مو زين ما hitting you بال 45؟ يعني شنو هاي؟ هفتك بال 45، وبعدين؟ سيدي، شو هي راحت وكلهم راحوا وصعدوا بالطيارة وعافوني وراحوا. هجوا. اي سيدي. انهزموا من عندك. من السماوه كلها. يعني انت طلعت الامريكان من السماوه. جابوا لنا اليابانيين. هم زين ما تعرف تترجم ياباني. بس انا ايش فكرت؟ قلت اشيل من السماوه اجي لبغداد، وجيت عليك حتى تشغلني وياهم. ليش؟ احنا ما نريد نهج، نريد نبقى هنا باقيين ببغداد، ما نريد اشغلك يعني. ومن تشوف الامريكان كلهم هذا الولد all bumping under me. هاي شنو يعني؟ يعني كلهم طاقات جوايه. لا اله الا الله.